نمشيو لاي بلاصة اخرى حتى لين يجاوبوني. فاش قام يا بنتي؟ انا وصلنا. ليه ما نحبش. وعلاش ما تحبش؟ هكاكا خاطر ما يجيش. ما تخافش ماكش style. خلينا نمشي بحذاه توصلني. يا علاش تعب ساقك مازلتوش؟ كمل بيتون. ليه ça va pas؟ مش زطل. برشا صحابي في ال lycée malheureusement يزطلوا. donc نعرف لي هذاك مش سيجارو عادي. الله يعينك ابراهيم. الله يسلمك. ادعي لنا وليدي، ادعي لنا بالبشرى والفرج. يرحم والديك ويكثر من امثالك. نعرفك تحب الحلو.